السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد اللي غنقدم لكم فيه طريقه تحضير عصير تاع الحامض. طريقه سهله جدا. لهذا العصير غنحتاجو الحامضه كما شفتوا دخلتها للكونجيل، حيت لها غير الجلده تقريبا حامضه. انا عندي هذه الحامضه كبيره، الا كان عندكم الحامض صغير خذوا جوجات، اطرو تاع الماء، 2 معالق كبار تاع السكر، بالنسبه اللي كيبغي الحلاوه ممكن يزيد، لي غلاسون. وغنحتاج بالطبع هذاك سميتو الروبو اللي غنديرهم فيه، غنخلط كلشي وغنديرهم يتميكساو ونتلاقاو من. ها هو كما كتشوفوا العصير تاعنا واجد. كان اللي عنده لي غلاسون يديرهم، اللي ما عندوش ممكن يديروا في الثلاجه حتى يبرد، كيجي زوين بزاف وصحي لان فيه السيترون وكيجي بنين ولذيذ. كنتمنى يعجبكم فيديو. الى يعجبكم ما تنساوش تشتركوا في القناه.